اضطرابات الأكل والعلاج الغذائي. اضطرابات الأكل، وهي أمراض مزمنة تتطلب علاجا طويل الأمد، هي أمراض عقلية، على الرغم من ظهور الأعراض الجسدية في المقدمة. غالبا ما ترى اضطرابات الأكل، التي تنتج عن سلوك الأكل المضطرب والأفكار والمشاعر المتعلقة بالطعام، جنبا إلى جنب مع الأمراض العقلية الأخرى مثل تعاطي المخدرات والاكتئاب واضطراب القلق. لفهم محتوى اضطرابات الأكل والعلاج الغذائي، أولاً وقبل كل شيء، من الضروري التعرف على أنواع اضطرابات الأكل. وفقاً للمعايير التي نشرتها الجمعية الأمريكية للطب النفسي في عام 2013، هناك 4 أنواع من اضطرابات الأكل. هذه هي فقدان الشهية العصبي، والشره المرضي العصبي، واضطراب الأكل بنهم، واضطرابات الأكل غير المصنفة. السمات الرئيسية للفرد هي أن يرى نفسه سمينا، وأن يصاحب الاضطرابات العاطفية التي لا يمكن السيطرة عليها في الحياة الواقعية، وأن يكون مصحوبا بتناول الطعام، وأن يخاف من أن يكون سمينا، وأن يكون لديه رغبة قوية في إنقاص الوزن وامتلاكه. اضطرابات المظهر الجسدي. على الرغم من أنه يبدو أنه يؤثر على المراهقات والشابات بشكل عام، يمكن أن يعاني الأشخاص من جميع الأعمار والأجناس من اضطرابات الأكل. تضاعفت اضطرابات الأكل المزمنة لدى الرجال تقريبا في العقد الماضي، على الرغم من أن معدل حدوثها لا يزال أعلى عند النساء. تؤدي اضطرابات الأكل إلى مشاكل صحية خطيرة، حتى الموت. إنه مرض عقلي مع معدل مرادة مرتفع للغاية. لا تزال أسباب تكوينه غير معروفة، لكن يعتقد أن الأسباب البيولوجية والنفسية تلعب دورا في نفس الوقت. ترتبط اضطرابات الأكل بمشاكل مثل الاكتئاب، وتدني احترام الذات، والمشاكل العائلية، والارتباك في الهوية، والشعور بانعدام القيمة. يمكن أن ينظر إليه على أنه محاولة لإحضار حل خارجي للاضطراب الداخلي. اضطرابات الأكل وعلاج التغذية. هذا يتطلب العمل عن كثب مع المرضى. فقدان الشهية العصبي. مرضى فقدان الشهية العصبي، الذين يعانون من نقص الوزن بشكل خطير ولكن يستمرون في الشعور بالدهون، يرون أنفسهم فوق الوزن المطلوب في كل مرة ينظرون فيها في المرآة. إنهم خائفون جدا من السمنة واكتساب الوزن. غالبا ما يكونون ناقدين للكمال، لكن ثقة بالنفس منخفضة. إنهم لا يعترفون بأنهم يعانون من اضطرابات الأكل في المراحل المبكرة من المرض، لكن التحكم في الوزن أصبح هاجسا لهم. يطور المرضى سلوكيات مختلفة لإنقاص الوزن، حيث يفقد معظمهم الوزن عن طريق تقليل تناول الطعام أو تقليله. يمارس بعض المرضى تمارين ثقيلة. في كثير من الحالات، يعاني المرضى من الذعر والقلق وتعاطي المخدرات واضطرابات الوسواس القهري إلى جانب فقدان الشهية العصبي. مع مرور الوقت، تحدث مشاكل صحية خطيرة مثل الإجهاض بسبب فقدان الوزن الزائد، كسور في العظام بسبب نقص الكالسيوم، جفاف الجلد ويرقانه، الإمساك المفرط، اضطرابات القلب والأوعية الدموية. من أجل تطبيق علاج اضطرابات الأكل والتغذية على مرضى فقدان الشهية العصبي، يجب أن يتلقى المرضى العلاج من أجل التمييز وفهم الأفكار والمشاعر والسلوكيات التي تثير الخوف من السمنة. تم العثور على الأدوية والعلاج النفسي والاستشارات الغذائية لتكون فعالة في علاج فقدان الشهية العصبي. الشره المرضي العصبي. المرضى المصابون بالشره العصبي يستهلكون الكثير من السعرات الحرارية مع نوبات الأكل المتكررة. بعد ذلك، يرمون الطعام الذي يأكلونه من الجسم عن طريق التقيؤ أو بمساعدة المسهلات ومدرات البول. أثناء الأكل بنهم، غالبا ما يشعر المرضى بأنهم خارج نطاق السيطرة. بعد انتهاء النوبة، يطبقون واحدا أو أكثر من سلوكياتهم مثل الصيام، واستخدام المسهلات أو مدرات البول، وجعل أنفسهم يتقيؤون، وممارسة الرياضة بشكل مفرط للتعويض عن هذا السلوك. بسبب الإحراج أو الاشمئزاز، يمارس مرضى النهم هذه السلوكيات بمفردهم وفي الخفاء.
كما يتسبب قيء المرضى بعد كل نوبة أكل أو بعد كل وجبة عادية في حدوث مشكلة طبية. احمرار وجرح الحلق باستمرار، وتورم في الوجه والخدين ليبدو مثل السنجاب، ومشاكل في صمام المعدة بسبب القيء المستمر والارتجاع، وذوبان من الأسنان وتسوس الأسنان بسبب التلامس المستمر مع أحماض المعدة، والأمعاء مشاكل بسبب الاستخدام المفرط للملينات، مشاكل الكلى بسبب الاستخدام المفرط لمدرات البول، والمشاكل الناتجة عن فقدان السوائل هي مشاكل طبية أخرى يواجهها مرضى الشره العصبي. أثناء تطبيق اضطرابات الأكل والعلاج الغذائي على مرضى الشره العصبي، يجب أن يتلقى المرضى العلاج النفسي مع الأدوية. غالباً لا يعتقد المرضى أنهم بحاجة إلى العلاج ويحتاجون إلى الإقناع. من خلال التثقيف الغذائي العام والاستشارات التغذوية، يستعيد المريض عادات الأكل المنتظمة، وقد أثبت هذا العلاج فعاليته في علاج الشره المرضي العصبي. اضطراب الشراهة عند تناول الطعام. الجزء الأول من هذا المرض يشبه إلى حد كبير الشره المرضي العصبي. يستهلك المرضى الكثير من السعرات الحرارية مع نوبات الأكل المتكررة، ويشعرون بأنهم خارج نطاق السيطرة أثناء هذه الهجمات. على عكس الشره المرضي العصبي، لا يلجأ المرضى الذين يعانون من اضطراب الأكل بنهم إلى سلوكيات مثل جعل أنفسهم يتقيؤون أو يتضورون جوعًا أو يمارسون الرياضة بشكل مفرط أو استخدام أدوية مسهلة للتعويض عن هذا السلوك. يؤدي الإحراج والإشمئزاز الذاتي والشعور بالذنب والضيق الناجم عن الإفراط في تناول الطعام إلى نفس الدورة مرة أخرى. ونتيجة لذلك، فإن المرضى الذين يعانون من اضطراب الأكل بنهم يكون وزنهم أعلى بقليل أو أعلى من الوزن الطبيعي، كما يعانون من السمنة. هؤلاء المرضى معرضون بشكل خاص لخطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية وارتفاع ضغط الدم. علاج اضطرابات الأكل. اضطرابات الأكل وعلاج التغذية يبدأ تحت قيادة الأطباء النفسيين. في معظم اضطرابات الأكل، لا يقبل المرضى أنهم مرضى، وهذا يؤثر على إدارة العلاجات ولا استجابة للعلاج. لذلك، يجب إقناع المرضى بالعلاج. في اضطرابات الأكل، التي لها عواقب وخيمة يمكن أن تؤدي إلى الوفاة حتى في حالة وجود أمراض نفسية، يتم العلاج من تعاطي المخدرات، والذي يبدأ تحت إشراف الأطباء النفسيين، بالتعاون مع الفروع الطبية الأخرى مثل التوليد وأمراض القلب والأمراض الباطنية. نهج العلاج الواحد لا يفيد المريض، فجميع المرضى يختلفون عن بعضهم البعض، لذلك يجب أن يكون العلاج مناسبا للمريض. لا يوجد علاج دوائي نهائي لاضطرابات الأكل، والأدوية أكثر فائدة وتستخدم لعلاج الأعراض الجسدية. يجب أن تدار الأدوية بالتزامن مع العلاج النفسي. تتطلب اضطرابات الأكل والعلاج الغذائي علاجا نفسيا. لا غنى عن العلاج النفسي في علاج اضطرابات الأكل، فهو يلعب دورا كبيرا في المشاركة الصحيحة لأسر المرضى في العلاج، كما أن تعاون الأسر ودعم المريض له أهمية كبيرة في العلاج. تتطلب بعض الحالات الشديدة من اضطرابات الأكل دخول المستشفى. الاستشفاء هو أنسب أشكال العلاج للمريض في حالات مثل فقدان الوزن السريع والمفرط، وعدم القدرة على التوقف عن التقيؤ، ووجود معظم المشاكل الطبية المذكورة أعلاه، وفشل العلاجات السابقة التي لم يتم إدخالها إلى المستشفى. إذا كانت المشاكل الطبية وفقدان الوزن مرتفعة للغاية، يتم قبول المريض أولاً في عيادة الأمراض الباطنية مع ملاحظة ومتابعة الأطباء النفسيين. بعد تحسن حالة المريض الطبية، يتم تحويله إلى عيادة الطب النفسي. من أجل إنهاء علاج المرضى الداخليين، يجب أن يتعلم المريض عادات الأكل الصحية مرة أخرى، ويقترب من وزن صحي، ويجب أن تختفي المشاكل الطبية، ويجب التحكم في التقيؤ واستخدام الملينات. بعد استيفاء هذه المعايير، يمكن مواصلة العلاج في العيادة الخارجية مع المريض مرة أخرى.
من الصعب التنبؤ بمدة علاج المرضى الداخليين أثناء علاج اضطرابات الأكل والتغذية، فهذه العلاجات لا تشكل سوى جزء صغير من العلاج الفعلي. استمرار العلاج في العيادات الخارجية هو الجزء الأكبر. أثناء العلاج في العيادة الخارجية، يجب مراقبة المريض باستمرار لفترة طويلة والتأكد من عدم عودته إلى عاداته القديمة غير الصحية. تستمر العلاجات النفسية الفردية أو الجماعية طوال العملية. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.